معكم l'admin تشوف DZ. اذا راكم تسمعوا في هذا ال message، c'est que نتوما les Zodistes. سمعوني مليح، لو كان نكملو هكذا كيما رانا، l'humanité كاع راهي condamnée. نزيد نقول لكم، البلدان كاع راهم مقيوسين بهذا الفيروس، ماشي غير حنايا في الجزائر. فيقوا شويه يا المارقين اللي راكم برا، هذا ماشي لعب. شبيكم؟ على بالي راكم حايبين تخرجوا كاع، وكاع انا حايبين نخرجوا، mais في هذا الوقت il faut respecter le confinement باش يكون في علمكم، انا لقينا le patient zéro شكون. Oui، فهمتوا؟ هي مرة واسمها سارة كورون، c'est عليها اللي جبدوا لها اسم كورونا كوفيد 19، لو حايب يقتلونا كاع. Soyez solidaires, ne baissez pas les bras. اتهلاو.